السلام عليكم الخوت، كي دايرين؟ بخير؟ لاباس عليكم؟ مرحبا بكم في الدوزيام كانتي اللي غيمشي في سانت بروك على ما اظن، او سانت بروك. هذا مونتي ويتيام كورس، يعني اخر كورس في الرينيو 5. الرينيو 5 ويتيام كورس، كورس مونتي هذا 16 بارطو. فيها اللي يشوفوا، كاينين يشوفوا ريكيلي، كاينين يشوفوا خاسرين. المهم الخوت اللي يشوفوا ريكيلي كاين تقريبا اللي راكب عليه موتيي، وكاين اللي راكب عليه لامي، وكاين بارير رقم 8، وكاين ويلز رقم 5، وكاين رقم 2 تيزماريز. الخوت تيزماريز كان إنيدي وكان حقق، ولكن فلاغوش دابا غادا دروا يقدر يديسكاليفا، يقدر يجي الرقم 2. المهم الخوت، البرونوستيك ديال الشينيكورس اللي كيلعب على الشينيكورس كاين 14 و9، وكاين 16 و2 و8 و11 و5. كاين الاوتسايدر 6 4 15 13 12 10 1 3. التيفيري اول مرة عندنا في 15. وكاين البلي رابيد رقم 7، وكاين تيبيتو اونمونتي كاين الواحد، وكاين هاد الخمسة غيحسن من التوقيت ديالو. كاين هادو اللي مشاو بعضياتهم، كاين 2 تروازيام و 10 ويتيام و 13 ديسكاليفي، وكاين 5 دوزيام في انجر، وكاين 9 تروازيام، كاين 8 دوزيام و 14 تروازيام و 12 كاتريام و 11 ديسكاليفي. هادي في سانت مولو كانوا مشاو 4 ديال الخيول. هادي سانت مارو غنحاولو نشوفو شكون اللي مشا فيهم فافوري لوجيك. كان مشا فيها تقريبا 14 هو اللي كان مشا فافوري، وكان بارير مشا في 11، هيموني ديال شوازيل، وكان ديسكاليفا الرقم 11. المهم الخوت، غادي ناخدو الخوت 9 و 14 و 15، 9 و 14 و 15، وغادي نزيدو 13، وغادي نزيدو تا داك 8، ونزيدو الرقم 2، والرقم 5. 2 5 8 9 13 14 15. تنظن الخوت واحد العاود إلا ما ديسكاليفاش مكاينش اللي غيربحو، هو هاد الطريز هذا. هاد الطريز غادي يمشي غالي بزاف، غادي يمشي غالي في الكوط. هاد العاود 11 في الاتلي ديسكاليفي في المونتي، ديسكاليفي في المونتي 7 في المونتي، ديسكاليفي في المونتي. هاد العاود الخوت إلا ما تنظن أنا لما ديسكاليفاش مكاينش شي عاود غيربحو، غادي يربحو، وتتمنى يكون في نهارو. غنبين نتفرجو في واحد الكورسة ديالو في الليسيو. المهم اخوتي 15 14 13 15 14 13، غادي نمشيو 9 و8 و5 و2، وغادي نزيدو واحد العاود هو الرقم 10. اتونسيون هاد ال10 هذا تقريبا كرون اوتسايدر، حديو منو هاد 10 ربما على ود السكير بالو. هاد السكير بالو تا هو راه بروفيسيونيل. هاد السكير هذا العاود عندو 5 في المونتي، 3 في المونتي، 12 في المونتي، 26,000 أورو في الفانسن، 5
في لافال في شاطوبريو كان مشى في الاتلي، نافيا في المونتي في الفانسن. اتونسيو من هاد العود هذا، اتونسيو الفانسن اللي خرجت علو هاد العود هذا الفانسن. مي هو عنده في كابورغ سانكيام في كابورغ، يعني كابورغ تا هو راه حسن، التيران ديال كابورغ راه حسن من التيران ديال كيما كتشوفو سانكيام. اتونسيو تقريبا مشى مع 18 عاود ودار سانكيام، يعني عاود راه في يدو اتونسيو من هاد العشرة هذا. المهم هادو لي فافوري اللي هدرنا عليهم، الكنز والكاتورز. الكنز وقيلا حتى هو اوتسايدر، الكنز حتى هو اوتسايدر. المهم الاوتسايدر هزيناهم من هنا، الكنز والطريز والديس هما الاوتسايدر ديال الكورسة، هما الاوتسايدر. وكاين هنا لي فافوري الكاتورز والناف والدو والسانك والويت، 5 ديال الخيل فافورية: كاتورز، ناف، ويت، دو، 5. 5 الخيل فافورية. غيتزاد معهم الكنز والطريز والديس. الديس راه غير مدرج، هاد العاود راه غير مدرج. ديسكاليفي في الفانسن، نافيا في الفانسن، نو بلاسي ويتيان في المونطي. اتونسيو هاد العاود راه عندو مع الدورة ادرواتي، راه درواتي هاد العاود، هاد الرقم 10. اتونسيو راه يقدر يكون هو البونيس، هو اللي بونيس. المهم الخوت هادشي اللي كاين الخوت. ونتفرجو في الكورسة ديال الطريز اللي كان دارها في ليسيو، التيران درواتي راه عاود في المستوى. تنتمنى ما يديسكاليفاش، راه غيدخل هاد العاود هذا، راه راكب عليه انغو، راه جوكر معلم. هو سميتو، تنظن العاود سميتو غنشوفو هيداو شيسناي تقريبا، هو هذا مشى عليه بارير. هيداو لا شيناي، غنتفرجو في هاد الكورسة هادي ويكون خير. نتمنى تخرج لنا هاد الكورسة هادي. ايوا الخوت نعتذر على الخوت، الكورسة ما بغاش تخرج، وانما غادي تنظن ماشي هادي هيداو دي شيناي، ماشي هادي. غادي نحاولو نقلبو عليها، وعاود راه في المستوى زعما. اللاكان ديالو قديم، هاد اللاكان ديالو هيداو، اللاكان ديالو قديم في الفانسن. وهذا اللاكان ديالو نحاولو نتفرجو فيها. On y retourne. هذه كورسة في ليسيو تقريبا تا هي راه دروات. Ça a l'air de bien se passer. Approché avec Gérald Blandin. تنظن اخوتي هو مول الخضر، هو اللي دابا كاتريام بلاص، راه عاود في يدو، ولكن انت ديسكاليف، هذا هو العيب ديالو. Intérieur numéro 9 qui avait commis une hésitation, mais qui est bien relancé. Un cavalier seul pour l'instant du numéro 14, Houblon de l'Arrêt, avec plusieurs longueurs d'avance. Sur le numéro 3, Ascan Maybe qui passe deuxième. Et l'étonnant Hidao Lachenay qui se rapproche à nouveau avec Anthony Barrier. On a disqualifié le 15, le 7 et le 6. 15, 7 et 6 disqualifiés. On va revenir passer devant les tribunes avec le 14 Houblon de l'Arrêt, toujours au commandement. Le numéro 9 Hidao Lachenay est en deuxième position. Et à quelques longueurs, on va essayer de prendre sa place. Le numéro 8. المهم الخوت هاد العاود راه ربح هاد الكورسة ديالو،
غادي نشوفو précédent le numéro 2 Harpy يعني ربحها بسهولة ولا كان في نهارو راه يجي هاد العودة. Numéro 2 Happy Glam, on ne reviendra pas sur les premiers. Le numéro 14 Houblon de l'Arrêt, toujours détaché dans le dernier tournant, même si le numéro 9 Idaho Lachéné a encore sa chance pour la victoire, car se rapprochant dangereusement David Thomas, attaqué par Anthony Barrier. À quelques longueurs, le 5 History Lacour et le numéro 2 Harpy Glam. La ligne droite, est-ce que le 14 va être menacé par le 9 Idaho Lachéné? Idaho Lachéné qui attaque numéro 14 Houblon de l'Arrêt. Idaho Lachéné qui va peut-être gagner. Numéro 9 Idaho Lachéné, un fils de Réal Delou qui prend la direction de l'épreuve. 200 mètres du poteau, c'est fait pour le numéro 9 Idaho Lachéné. Le 14 va être deuxième Houblon de l'Arrêt. Le 9, pas de problème. Le 14 est deuxième. Et il y a plusieurs longueurs. Le 5 History de la Cour va sans doute conserver la troisième place. كما شفتو الكانيو ديال هاد الطريز ولكن قديمة شوية والعودة التي تسكلفها بزاف، ولكن ممكن المهم عندك الطريز والكنز والتيس هما لي زوت سايدر ديال الكورسة مع لي فافوري تنظن لي فافوري كاين الكاتورز والناف والسانك والدو، وتنظن هما هادو 5 ديال الخيول، 2 و5 والويت والناف والكنز. الدو منتيقش في داك الدو، منتيقش فيه، يقدر يديسكاليفي داك الدو، والله أعلم. المهم خذوا من هاد البرونوستيك ونتمنى لكم الخوت شي ربحة تكون سمينة، وتحياتي لكم ومع السلامة.